اركب على اسم الله في فلكهم وانجو مع الناجين في الناجية، وانجو مع الناجين في الجارية آل رسول الله. من حبهم نجا بهم من درك الهاوية، ومن توالاهم ووالى بهم لم يخش عصف اللجج العاتية، فهم أمان الأرض ألا ترى منهم خرابا من غدت خالية، وباب روح الله ما أمهم راج فعادت كفه خاوية، أو تائب لله مستغفر إلا ويعطى العفو والعافية، والناس إما سابق مارق منهم كطيش الأسهم الخاطية، أو زلق مستأخر زاهد عنهم تعامى مقتف الهادية، أو لازم لهم بهم لاحق بالفرقة الفائزة الناجية، فاختر بأي أنت مستمسك ولاحق يا ذا الحجى الزاكية، ولاحق يا ذا الحجى الزاكية. صلوا على محمد.